بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا يا شباب احنا خلصنا الوحدة الأولى وانتهينا منها. طبعا أي واحد عنده سؤال بيقدر يسألني في الكومنتس أو بيقدر يسألني في المحاضرة. أنا جاهز لأي سؤال. طبعا في عنا في آخر المحاضرة في آخر الوحدة شوية أسئلة، هيك صفحتين أسئلة، فأي واحد عنده سؤال عنده أي شيء احنا جاهزين إن شاء الله. تمام، خلينا الحين إيش نبدأ في الوحدة الثانية الدرس الأول. اوكي عندنا في شوية محتويات في الدرس. طبعا حنواجه هدول الثلاث شغلات: reading, paraphrasing and verb plus preposition combination. في reading يا شباب نتوقع منكم انكم تقرأوا، انه تكون قادر على قراءة النص. Students are expected to read 3 passages from unit 2. يعني انتم متوقع منكم انكم تقرأوا الثلاث فقرات في هذه الوحدة. Students will learn في paraphrasing. Number 2 في paraphrasing students will learn the strategy of paraphrasing. حتتعلموا طريقة paraphrasing. وآخر إشي حيكون في عنا الverb preposition compound. تمام، combination. في reading في عنا هنا look at the picture and think what kind of people live there. يعني اطلع في الصورة وفكر what kind of people live there. مين هم الناس اللي عاشوا هناك، أو إيش نوعهم هذول الناس اللي عاشوا في هذه الأماكن عشان نعرف. read the passages page 16 and 17 and try to find answers for these questions. اقرأ الفقرات في صفحة 16 في صفحة 17 وفكر بأجوبة لهذه الأسئلة. who lived in these ghost towns. مين اللي عاش في بلاد الأشباح أو مدن الأشباح. why did they go there. ليش هم راحوا هناك. why did they leave. وليش هم غادروا هذه المدن. طبعا في عندنا كلمات مهمة لازم أغلبكم يكون عارفها، مش أغلبكم كلكم طبعا. عندنا هنا كلمة squatters. أوكي قرأوها منيح. squatters معناها سكان غير قانونيين أو سكان غير شرعيين. squatters. plague طاعون. طاعون. famine مجاعة. mining تعدين. والديزرت يهجر. خلينا هنا حنتعرض للقراءة. هنا بدنا إياكم أنتوا هيك توقفوا الفيديو شوية وتقرأوا لنا الكلام هذا. حاول قدر المستطاع إنك تحاول تقرأ هذا وتفهم اللي تقدر تفهمه من هذا النص. يفترض الحين توقفتوا لأنه أنا حقرأها الحين إن شاء الله. Then, hundreds of years ago, it was Chinese fort and only soldiers lived there. يعني بقول لك مئات السنين في الماضي، قبل مئات السنين. It was Chinese fort يعني حصن صيني. Chinese fort حصن. تمام، حصن اللي هو زي السور أو حاجة زي هيك. Chinese fort. تمام. And only soldiers lived there. فقط الجنود اللي كانوا عايشين هناك. Then in the early 20th century بعدين في القرن العشرين the soldiers left and the squatters moved in. غادر الجنود وأجوا مين؟ السكان الغير شرعيين. moved in. By 1980 the 0.03 kilometers square city يعني هذه المدينة اللي مساحتها 3 كيلومتر مربع had 500 buildings inside its walls. يعني كانت تحتوي على 500 بناية inside its walls في داخل أسوارها. and 33,000 residents
33,000 مقيم lived there عاشوا هناك. The city was crowded. المدينة كانت مزدحمة. Dirty and full of rubbish. متسخة ومليئة بالقمامة. People called it the city of darkness. يعني الناس سموها مدينة الظلام. Because the buildings were so high. لأنه المباني كانت كتير عالية. There was no sunlight in the narrow streets below. ما كانش في هناك ضوء يعني ما كانش ضوء الشمس بيصل للشوارع الضيقة هناك في الأسفل below في الأسفل. Why did people go there? ليش الناس راحت هناك؟ There were no laws and no police in the city. ما كانش هناك لا في قوانين ولا في شرطة في المدينة. So it was popular with the criminals and people with illegal businesses. عشان هيك كانت المدينة هذه مشهورة بالمجرمين والناس اللي هم في عندهم أعمال غير شرعية. The Chinese government did not do anything about the city. الحكومة الصينية ما سوتش أي شيء بالنسبة لهذه المدينة because it was dangerous لأنها كانت خطيرة and difficult to control ويصعب السيطرة عليها. تمام. Why did people leave? In 1993, the government finally moved people out of the city and destroyed it. يعني بقول لك أخيراً في عام 1993 الحكومة طلعت الناس moved out أخرجت الناس من المدينة ودمرتها. Now one building and the city gate are left. يعني بقول لك مبنى واحد وبوابة المدينة متروك. You can see them in Kowloon Walled City Park. تمام. هذه بالنسبة للفقرة الأولى. الفقرة الثانية يا شباب برضو نفس القصة، بدنا إياكم توقفوا الفيديو وتحاولوا بقدر المستطاع إنكم تقرأوا وتفهموا إيش مكتوب هنا وتعرفوا معاني بعض الكلمات عشان يسهل عليكم فهمها. Then the historic town of Kharkov is hundreds of years old. بقول لك البلدة التاريخية كاركو البلدة التاريخية عمرها مئات السنين. In the past في الماضي it was an important town with a castle. كانت في الماضي كانت هذه المدينة مدينة مهمة with castle بقلعة a church كنيسة a market سوق a university and a prison وجامعة وسجن. Its population was about 2,500. تعدادها السكاني كان 2,500 شخص. Why did people go there? ليش الناس راحت هناك؟ The town had strong connections with the church. يعني بقول لك المدينة كان لها علاقات قوية مع الكنيسة. طبعا المدينة لما بحكي المدينة مين بيقصد سكان المدينة طبعا. And farmers grew food on the land around the town. بقول لك المزارعين أنبتوا طعامهم أنبتوا الطعام on the land around على الأرض حوالين هذه إيش البلدة. Why did people leave? ليش الناس غادرت بعد ما سكنوها؟ Kharkov lost many people because of a plague in 1656. يعني بقول لك مدينة كاركو أو بلدة كاركو خسرت الكثير من الناس أو من سكانها because of a plague بسبب الطاعون عام 1656. Wars and famine حروب ومجاعات and also made people leave جعلت الناس يغادرون أو أجبرتهم على المغادرة. Between 1892 بين عام 1892 و 1922 about 1,300 left and went to North America. يعني بقول لك حوالي حوالي 1300
غادروا المدينة ذهبوا إلى شمال أمريكا. There were earthquakes زلازل too and many people died. الكثير من الناس ماتوا. By 1963 بحلول عام 1963 no one lived in the town. ولا واحد عاش في المدينة. Now حاليا Kharkov is falling apart. كاركو قاعدة تتهدم تروح فيها. If you want to visit go there soon. إذا حابة تزورها روح عن قريب لازم تروح. لأنه the next earthquake maybe it's last. لأنه قد يكون آخر زلزال هو آخر زلزال لها. تمام. نفس القصة مع هذه الفقرة يا شباب. بدنا إياكم هيك توقفوا شوية وتاخذوا نفس كمان وتقرأوا الفقرة وتعرفوا كلماتها. Then in 1910 Kolmanskop was a lively mining town. يعني مدينة كولمانسكوب كانت بلدة تعدين حيوية. تعدين يعني اللي هو التعدين استنى التعدين اللي هو التنقيب أو زي ما بيقولوها اللي هو المناجم. يعني الشغل في المناجم هو نفسه اسمه التعدين، مهنة التعدين. 1000 people lived there. حوالي 1000 شخص عاشوا هناك. Many of them German miners. miner اللي هو المعدن أو المنجم أو المنقب زي ما بيقولوها. Many of German miners lived there. أغلبهم كان منجمين ألمانيين. The town had a hospital. امتلكت مستشفى. A theater اللي هو مسرح. A school مدرسة. A casino ملهى ليلي. A furniture factory اللي هو مصنع أثاث. And a sports center ومركز رياضات. It also had the first tram line in Africa. طبعا كانت تحتوي على أول tram line. أول tram line زي سكة حديدية زي ما حكينا. In Africa and a railway station ومحطة قطار. Why did people go there? ليش الناس راحت هناك؟ In 1908 a railway worker found diamonds. عمال السكك الحديدية وجدوا الماس in Namib desert. في نامب في صحراء نامب. Many people went there because they wanted to make their fortune. الكثير من الناس ذهبوا هناك لأنهم بدهم يصنعوا ثروة، بدهم يعملوا ثروتهم. Why did people leave? ليش الناس غادرت؟ بحلول 1920 there were no more diamonds left. خلص الألماس، ما ضلش ولا ألماسة، الناس خلصتهم كلهم. People started to leave the town because there was no work and no money. بقول لك الناس بدأت تغادر البلدة لأنه ما ضلش لا في شغل ولا في مصاري. In 1954 في عام 1954 the last person left. غادر آخر شخص. And sand started to cover the pretty gardens and tidy streets. وبدأ الرمل يغطي الحدائق الجميلة والشوارع الأنيقة. Now, one or two old buildings are still standing. ما ضلش غير مبنى أو مبنيين اللي واقفين على حيلهم. But sand dunes cover most of the town. يعني الكثبان الرملية غطت أغلب المدينة. The town is deserted. المدينة مهجورة. Only birds, hyenas and snakes live there now. يعني بقول لك فقط الطيور والضباع والأفاعي اللي عايشة هناك في هذه الفترة اللي هو حاليا. تمام. هيك احنا خلصنا الريدنج. فقرة الريدنج جزئية الريدنج خلصناها. كان متوقع منكم انكم تقرأوا وتحاولوا تفهموا بعض الكلمات. احنا ترجمنا كل الكلمات ولازم يعني مثلا الكلمات اللي انت مش عارفها تكتبها على ورقة عندك وتحفظها لانه هذه الفقرة مطلوبة منكم. تمام. نيجي الحين للبارافريزنج. شو يعني بارافريزنج؟
شو يعني paraphrasing؟ using different words to express the same idea. استخدام كلمات مختلفة للتعبير عن نفس الفكرة. هذا بنسميها إعادة صياغة، هذا اسمه paraphrasing. تمام. To identify paraphrase look out for A, B, C. A اللي هو synonyms والantonyms. إيش synonyms وإيش antonyms؟ المرادفات والتضاد، زي ما احنا بنسميها في اللغة العربية opposite. تمام. synonyms اللي هم words with similar meaning، يعني كلمات بمعاني متشابهة. أما الantonyms words with opposite meaning، يعني كلمات بمعاني مضادة. تمام. different order، هذا كله بصب يا شباب في البارافريزنج. احنا بنحكي عن البارافريزنج بصير بالانتونيمز والسينونيمز، بصير بالديفرنت اوردر بالسمرايزنج. الحين حنجي لهم. different order sentences that say the same thing، جمل بتقول نفس الشغلة أو بتوضح نفس الشغلة but in different order، ولكن بترتيب مختلف. different order يعني ترتيب مختلف. summarizing ideas that are summarized، يعني أفكار ملخصة and not repeated، وغير بكلمات غير مكررة، يعني كلمات مش مكررة، مش تكرر وتروح تكرر كلمة بكلمة. تمام. الحين ايش في عندنا في الكتاب؟ اذا بتلاحظوا في عندنا حوالي 9 فقرات على قبال الفقرة. في صفحة 16 صفحة 16 و17 حتلاقي حيكون الباسجز 2 باسجز موجودات. في صفحة 16 في عندك حوالي 9 جمل على الشمال عندك جنب الفقرة جنب الصورة، وبدنا نطلع الكلمات المتشابهة لإلهم. تمام. وقفوا شوية الفيديو وشوفوا الكلمات هاي. تمام. بعد ما قرأنا هذولا، أنا حقرأهم الحين، بس بعد ما أنتم قرأتوهم مفروض الحين نلاقي في ماتشنج في المعنى. ماتشنج يعني صلة في المعنى بين بعض الجمل الموجودة في الفقرة وبين هذه الجمل. تمام. يعني على سبيل المثال خلينا نقرأهم فقرة فقرة ونبدأ في الحل على طول. في هذه الفقرة There was a lot of pollution، كان هناك الكثير من التلوث. تمام. وين ممكن نلاقيها هذه في الفقرة؟ dirty، the city was crowded dirty and full of rubbish. تمام. there wasn't any light، ما كانش فيه هناك أي ضوء. وين ممكن نلاقيها برضو في الفقرة؟ there was no sunlight in the narrow streets below. تمام. there was a lot of crime، كان هناك الكثير من الجرائم. وين ممكن نلاقيها هنا؟ so it was popular with criminals. هذه معنى لهذه الجمل. هيك احنا بنحقق البارافريزنج، بنحققها باختلاف المعنى، بإيصال نفس الفكرة، وبتغيير الاوردر تبع الجملة، بتغيير الترتيب تبع الكلمات. تمام. people in the town were religious، الناس هناك في القرية أو في البلدة كانوا متدينين. religious متدين. وين ممكن نلاقيها هذه؟ the town had strong connections with the church. تمام. there were farms near the town، كان هناك مزارع حول المدينة، اللي هو farmers grew food on the land around the town. around يعني حول. the town حول البلدة. ماشي. people left because of natural and man-made disaster، يعني بقول لك الناس غادروا بسبب كوارث طبيعية وكوارث من صنع الإنسان. إيش هي؟ هنا عندنا بقول لك a plague in 1656 wars and famine also made people leave. تمام. people went there to make money، بقول لك الناس راحوا هناك عشان يعملوا مصاري. وين هذه الجملة بتدل عليها؟ بتدل عليها هذه الجملة
they wanted to make their fortune. هيا. Many people, الكثير من الناس went there, ذهب هناك لأنهم they wanted to make their fortune, لأنهم يريدون أن يصنعوا ثرواتهم. People left because they didn't have jobs. يقول لك الناس غادروا لأنه ما عندهمش وظائف. وين ممكن نلاقيها هنا؟ حاولوا يا شباب توقفوا وتشوفوا الإجابة. وينها؟ هيتها. There was no work and no money. هيتها. People started to leave the town because there was no work and no money. Animals live there today. The town deserted. Only birds, hyenas, and snakes live there now. تمام. هيك بنكون خلصنا البارaphrasing، خلصنا الريدنج. احنا نيجي للverb plus preposition combination. تمام. في عندنا هيك جمل بسيطة، والكلمات حتى الكلمات الأفعال هذه بسيطة، بس يعني تقدر تخمن، بدك تحاول تخمن معنى هذه الكلمات اللي بالأحمر. تمام. He will learn from his mistake. هو حيتعلم من غلطه. يتعلم من. تمام. I do not like to borrow from friends. أنا ما بحب أستعير من. borrow from. أستعير من الأصدقاء. These books belong to my dad. هذه الكتب belong to تنتمي إلى أو تنتسب إلى والدي. طبعا يا شباب غالبا لا بيجي معها from مثلا إلا في بعض المواضع الأخرى، لكن هنا بتيجي غالبا مع بعض. تمام. I am sorry about what happened to your brother. أنا آسف about what happened to. أنا آسف للي حصل لأخوك. What are you waiting for? ما الذي تنتظره؟ waiting for. I'm waiting for you. I'm waiting for something. دائما هيك بنحكي. I'm waiting for. happen to. What happened to you? شو جرى لك؟ ما الذي حصل لك؟ I am hoping for good weather on Monday. أنا بأمل إن يكون الطقس منيح في يوم الاثنين. She warns people about climate change dangers. هي حذرت الناس من. تمام، من مخاطر climate change. I think about you all the time. أنا بفكر فيك. think about يفكر بي. تمام. I think about يفكر بي. تمام. في عندنا هنا exercise بدنا نحله مع بعض. للأسف كان نفسي أعطيك إياه وأجي. تمام. خلينا نشوف هنا. أوكي. design فراغ people، بدنا نستخدم الكلمات اللي قبل. design فراغ people فراغ the dangerous road. warns about. تمام. the name Melbourne, a British Prime Minister, belongs to. No one knows what فراغ the two explorers، اللي هو ولا حدا بيعرف ما الذي حصل للمستكشفين الاثنين. We can فراغ a lot فراغ Aboriginal place names. إحنا we can learn from، يمكننا نتعلم الكثير من أماكن الأسماء القديمة. Most people never think about the meaning of place names. يعني بقول لك أغلب الناس ما بتفكر بأسماء الأماكن، لأنه دائما أسماء الأماكن بتدل على شيء معين. The Europeans hoped for a better life in Australia. يعني كانوا بيأملوا حياة أفضل. الأوروبيين كانوا بيأملوا حياة أفضل في أستراليا.
The soldiers, the sailors didn't want to leave without their captain. يعني البحارون لم يريدوا المغادرة بدون الكابتن تبعهم. The ship فراغ him in Botany Bay. Bay معناها خليج. They waited for him in Botany Bay في خليج بوتاني. I فراغ a book about Australia. فراغ the library. I borrowed a book about Australia. أنا استعرضت كتاب عن أستراليا من المكتبة. تمام. فهذه هي الكلمات اللي معانا: learn from, wait for, borrow from, hope for, belong to, warn about, happen to, and think about. بتمنى انكم think about them والله. yeah, this is the lesson. I hope you got these 3 things. بتمنى انكم فهمتوا هذه ال3 شغلات. نستنى اسئلتكم على الكومنتس ان شاء الله. يعطيكم العافية.